السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ هاي الحلقة اليوم الأفراخ اللي قبل فترة، قبل 10 أيام 12 يوم نزلت الفيديو مالتهن. شفتوه؟ كان ذني الكبار شوية بيهن، يعني ذن كان أكبر عمرا، ذن اللي بالمقدمة هن 7. هسه ذني حاليا أليفات وبعدهن يعني عمرهن ما عابر 40 يوم تقريبا، يقارب عمرهن حاليا 37 يوم 36 يوم. هذا الرصاصي بشكري، وهذا الأصفر، وهذا الصغار عازلهن هناك بالكرتونة. اسويلهن كرتونة مخلي بيها قلوب. هذا الأصفر يفضل لأن على مود الضوء مالته. انظر هذا كيف طار. هذا اني هسه عدد اني شوف هذا أليف، شوفه تعال صعد. هذا واحد منهن صعد. دائما اخليهن يمي بهاي الفترة حتى يتعودن علي، اقل شي باليوم 4 ساعات. ما يرضى يصعد، يريد يبقى على ايدي. شوف كيف صعد حبيبي. فني اذا يزال بعدهن يعني ان شاء الله ذنيك من يكبرن هم نشوفكم وياهن. هسه حاليا راح اشوفكم وياهن. انا مسوي لهن مفقس على مود الدفو. ذني هذا مسويه على مود الدفو لان هاي الكرتونة تصير دافية. ذني شوفتكم وياهن ذيك المرة. هذا قلوب عادي وكرتونة مال بيض، اي كرتونة بمتينة. هاي الكرتونة كلش دافية. هذا شوف شلون قبل ذاك اليوم. هذا الابيض شوفتكم وياه، وهذا خواته. هذا الكبار اخذتهن. كل ما يكبر يعني ان انا ازقلهن، كلهن انا ازقلهن، كلهن انا مربيهن. بس ذني الصغار عازلهن كودين صغار اوكلهن، إن متعلمات بس علي اوكلهن وارجعهن. من يكبرن كلش اخذهن هم العب عليهن، هم اتونس عليهن، هم اعلمهن بعد علي فقرات اكثر. صعد يم اخوك، تعال انت اصعد يلا. شوفوا حبايبي، هذا اصفر حلو. يلا اصعد حبيبي. تعال انت